بسم الله الرحمن الرحيم. يا سميع يا بصير يا الله يا بصير يا الله يا سميع يا الله يا سميع يا بصير. وأنت الله لا إله إلا أنت العزيز الحكيم. وأنت الله لا إله إلا أنت الواحد القهار. وأنت الله لا إله إلا أنت الملك الجبار. لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك. لا نعبد غيرك ولا نسأل إلا إياك ولا نرغب إلا إليك. أنت موضع شكوانا. يا الله يا بصير يا الله يا حق يا الله يا سميع يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا حق يا الله يا بصير يا سميع يا حق يا الله يا الله يا الله. اللهم لك الحمد حمدا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون علمك، ولك الحمد حمدا لا أمد له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا لا جزاء لقائله إلا رضاك. يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا حق يا الله يا حق يا الله يا حق يا الله يا حق يا الله. يا مفرجا عن المغمومين، يا راحم الشيخ الكبير، يا رازق الطفل الصغير، يا من لا يحتاج إلى التفسير. اللهم إني أسألك الأمن والإيمان والتصديق بنبيك والعافية من جميع البلاء، والشكر على العافية والغنى عن شرار الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا سميع يا بصير يا الله يا بصير يا الله يا سميع يا الله يا سميع يا بصير. وأنت الله لا إله إلا أنت العزيز الحكيم. وأنت الله
الله لا إله إلا أنت الواحد القهار وأنت الله لا إله إلا أنت الملك الجبار لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك لا نعبد غيرك ولا نسأل إلا إياك ولا نرغب إلا إليك أنت موضع شكوانا يا الله يا بصير يا الله يا حق يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا حق يا الله يا بصير يا سميع يا حق يا الله يا الله يا الله اللهم لك الحمد حمدا خالدا مع خلودك ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون علمك ولك الحمد حمدا لا أمد له دون مشيئتك ولك الحمد حمدا لا جزاء لقائله إلا رضاك يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا حق يا الله يا حق يا الله يا حق يا الله يا حق يا الله يا مفرجا عن المغمومين يا راحم الشيخ الكبير يا رازق الطفل الصغير يا من لا يحتاج إلى التفسير اللهم إني أسألك الأمن والإيمان والتصديق بنبيك والعافية من جميع البلاء والشكر على العافية والغنى عن شرار الناس بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله